مقابله شابه، بوقرة راه يسير في مقابله بمقابله باش نروحوا للنهائي ان شاء الله. عندنا شوية نقص وسط الميدان و l'attaque راهي ناقصه شويه. جا ابراهيمي مشى لهم شوية الفريق، ما نغدوش نتكلوا غير على ابراهيمي. ابراهيمي ماذا بيك بوقرة دير لنا attaque شباب وسط الميدان متنه، غلق المنافذ والضغط على حامل الكره، وان شاء الله ماتش ان شاء الله كاع ربحنا. الامارات غادي نقولوا لهم حنا كي نلعبوا البالون في l'Afrique، و les Argentins غادي نقولوا لميسي حنا ثاني كي نلعبوا البالون. ان شاء الله Coupe d'Arabe نجيبوها l'Algérie ونحتفلوا. مربوحه ان شاء الله، مربوحه مربوحه. وسليماني راك فيها. ان شاء الله ان شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie. 3 viva l'Algérie. شفنا ماتش في القمه، وان شاء الله الامارات في ال score مليح ان شاء الله. الحمد لله الحمد لله، لعبنا مع فريق يلعب كرة نظيفة، وان شاء الله نتمنوا في الادوار اللي راهم جايين ثاني يزيد ي prouver لنا بوقرة مع هادو les jeunes اللي طلعهم الجدد. الحمد لله يا ربي، كيما اشرف عباده راه عطاوه la chance تاعه، الحمد لله يا ربي، الله يعطيهم الصحة ال public. عندنا شعب عظيم، احنا الجزائر قوية، الشعب الجزائري قوي وولادها قويين بزاف خويا. الحمد لله يا ربي، وربي يخلي لنا بلادنا في الامن والامان يا ربي، ويخلي لنا الرئيس تاعنا سي عبد المجيد تبون. اليوم لعبنا مباراة جميلة ضد فريق قوي، فريق العراق، والشاشرة كانوا bien sur le terrain، الله يعطيهم الصحة، وإن شاء الله المباراة المقبلة contre ضد الإمارات نفوزوا ثاني، وإن شاء الله نتأهلوا لل demi-finale ولا finale إن شاء الله. كانت مقابله في القمه، اداء ونتيجه. عندنا normalement on va garder la coupe اللي دينا en 2021. هذا ال public الحقيقة الحق. Coupe d'Arabe تاعنا، Coupe d'Arabe نجيبوها لوهران نحتفلوا بها احنا.